ورتل القرآن ترتيلا ورتل القرآن ترتيلا. السلام عليكم ورحمة الله. كيف تكون تلاوتك مؤثرة؟ اتكلمنا في المرة اللي فاتت عن موضوع تعلم المقامات، وأنا آثرت أن أنا أضع العنوان هكذا: تعلم المقامات. يعني ما رضيتش احط العنوان حكم تعلم المقامات او احط تشكيل تعلم المقامات، عشان اللي بيدور على حكم تعلم المقامات يخش ويسمع الحكم، واللي بيدور على تعلم المقامات برضه هيخش ويسمع الحكم. وسبحان الله كان قلبي حاسس ان في ناس هتفهم الكلام غلط، عشان كده قلت اسمع الكلام للاخر، لان انا عارف ان في بعض الناس هياخد اول الكلام ويجري ويقول لك الشيخ بيقول تعلم المقامات حلال. شوفوا كده انا قلت ايه في الحلقه اللي فاتت في اولها. اولا خلينا نقصر الموضوع عشان يبقى بنتكلم على بينه، لكن يا ريت تسمع الموضوع لاخره وما تاخدش كده اول كلمتين وخلاص. وفعلا بعض الناس سمع اول كلمتين وقال لك الشيخ بيقول ان تعلم المقامات حلال، وقال مش هسمع بقيه الفيديو ومنهج الشيخ تغير ومنهج القناه تغير وانا مش جاي هنا تاني. ده اللي سمع اول كلمتين. وفي ناس تانية ما سمعتش اصلا وخدت الجواب من عنوانه، قال لك مقامات وموسيقى، يعني هذا الرجل رجل ضال. طبعا انا مش زعلان، ده طبيعي، لكن فعلا في بعض الناس محتاجين سمكرة فكرية، وده اللي بيخلينا دايما في الدروس بنعمل عملية احتراز في الكلام. اصل انا قلت كذا عشان الموضوع كذا، اصل احنا عملنا كذا عشان الموضوع كذا، ونقعد نبرر ونضيع وقت على الفاضي. الشاهد اللي ما سمعش الحلقة يرجع يسمعها ويشوف احنا قلنا ايه بالضبط في الحلقة. موضوع اليوم: بعض الناس يقول لك انا صوتي وحش، مش عارف اقرأ قرآن، مش عارف ازين صوتي بالقرآن. اول حاجة، مفيش حاجة اسمها حد صوته وحش. هتقولي ازاي ده انا صوتي وحش جدا؟ ما انت اسمع برضو الكلام للاخر. في حاجة اسمها واحد بيعرف يأدي وواحد ما بيعرفش يأدي، واحد متمرن وبيأدي كويس وواحد مش متمرن وما بيأديش كويس. هتقولي يعني صوتي هيبقى حلو وجميل وهيبقى قارئ كبير؟ لا مش للدرجة دي. احنا بنقول هتعرف تأدي. الصوت الحسن ده هيبة من الله سبحانه وتعالى. في ناس صوتها حلو، في ناس صوتها متوسط، في ناس صوتها عادي. هتقولي ايوه يعني انا صوتي وحش. يا سيدي اسمع بس الكلام للاخر. يبقى الصوت هبة من الله سبحانه وتعالى. طيب بالنسبة للأداء، هل ممكن الأداء يكتسب؟ ممكن الأداء يكتسب. طيب أعمل إيه؟ أول حاجة اسمع لشيخ واحد فقط. شوف شيخ أنت بتحبه واسمع له، ولكن اسمع لأداء واحد فقط من أداءاته، أداء أو نغمة أو طريقة، سميها زي ما تحب. المهم إن أنت تركز على الأداء ده فقط لا غير. يعني ما تروحش مثلا تسمع الشيخ المنشاوي وعايز تقرأ بكل النغمات اللي بيقرأ بيها الشيخ المنشاوي، لا، ركز على نغمة واحدة فقط لا غير. اسمعها كتير جدا، سجلها وحطها على الموبايل واسمعها كتير جدا جدا جدا. بعد ما تسمعها كتير وتحس ان انت تشربت النغمة دي، حاول انت تقرأ بنفس النغمة اللي بيقرأ بيها الشيخ. سجل لنفسك واسمع وقارن ما بين أداء الشيخ وما بين أدائك. مع التدريب والاستمرار هتلاقي نفسك بتقرأ تقريبا بنفس النغمة اللي بيقرأها الشيخ. ولكن خلي بالك لا تتكلف، يعني مش لازم تبقى نفس الشيخ طبق الأصل، لا، اقرأ بنغمة قريبة من نغمة الشيخ. يعني ما تحاولش ان انت تنغم زيادة عن اللزوم. يعني الشيخ مثلا بيقول ايه؟ والسماء والطارقة، لا انت ما تعملش كده. انت اقرأها، يعني ايه؟ اقرأها سيدة زي ما بيقولوا كده في الخليج، او اقرأها يعني مستقيمة. والسماء والطارقة، يعني ما تجيبش نغمات كتيرة في القراءة. في أمثلة كتير لمشايخ أصواتهم عادية لكن أدائهم ممتاز، وبالتالي بقول إن ده مش ذم في المشايخ، ولكن إحنا بنتكلم أصوات عادية لكن أداؤه ممتاز. الشيخ مثلا سعود الشريم نبرة صوته عادية لكن أداؤه كويس. الشيخ علي جابر الله يرحمه نبرة صوته عادية لكن أداؤه كويس. الشيخ الثبيتي نبرة صوته عادية لكن أداؤه كويس. لو تحاول مثلا تسمع للشيخ الشريم أو الشيخ علي جابر أو الشيخ الثبيتي وتقلده فبها ونعمت. قراءة كويسة وما فيهاش تكلف وبسيطة. في مشايخ كتير أصواتهم عادية أو متوسطة لكن أدائهم ممتاز. هحاول أحط لكم إن شاء الله على قناة التليجرام بعض التلاوات اليسيرة البسيطة اللي ما فيهاش تكلف اللي ممكن تسمعوها وتقلدوها، ورابط قناة التليجرام هتلاقيه تحت في وصف الفيديو. الشاهد إن أنت تسمع كتير، تسمع بنغمة واحدة، تحاول تقلد، تسجل لنفسك وتسمع وتقارن، وما تتكلفش. مرة مع مرة مع مرة وبالتكرار هتلاقي صوتك إن شاء الله بدأ يتحسن. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا ما جهلنا وأن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما. وصلي اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله.